شنو السالفة؟ وين كنت؟ ها سمعت حسحسه وطلعت اتفقد. جا تطلع من غير سلاح؟ افا عليك، مع الاسف تريدني اطلع بسلاحي بالنهار وتفقت على اجتافي؟ شافني زلمة مستطرد، شو يقول؟ واحنا ما نريد واحد يندل مشينا. نجيم انت تعجبني، تحسب الكل شيء. اقول من كان العيبي يشتغل هنا، ايش عجب ما اشتغلت وياه؟ انا شو اقول لك يا ديرس، العيبي تمنيت اشتغل وياه وسمعت عليه خوش اخبار، قالوا الزلمة زين، بس شو اسوي؟ الغسمه ما صارت. غسمتك مضمومة وياي، وانا اللي يشتغل وياي هواية داري. جا غير شلش ندل مشينا ودش علي. افا انا غلام ابوي وتالي ظل يتهدد، انا هم ما انطيته وجه. اقول لك قول. الليلة حضر روحك. وين؟ يجي الليل واحكي لك.